ذكر الله سبحانه وتعالى القمر في القرآن الكريم أكثر من 26 مرة، وأقسم الله سبحانه وتعالى في القمر في أكثر من آية بالقرآن الكريم. ففي سورة المدثر الله سبحانه وتعالى يقول كلا والقمر، وفي سورة الشمس يقول الله سبحانه وتعالى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها، وفي سورة الانشقاق يقول الله سبحانه وتعالى والقمر إذا اتسق، أي إذا أصبح بدرا. فالله سبحانه وتعالى لا يقسم إلا بعظيم، فيجب علينا أن نتفكر بهذا الخلق العظيم وهو القمر. السؤال: ماذا استفادت البشرية من هذا القمر؟ وما الحكمة من متابعة الأهلة؟ القمر. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. القمر يعتبر واحد من الأجرام السماوية المظلمة والمعتمة، ويظهر لنا مضيئا بسبب انعكاس ضوء الشمس عليه، وهو مهم جدا لكل البشرية وخاصة للمسلمين بسبب الأحكام الشرعية الكثيرة المتعلقة بهذا القمر. دكتور، لماذا دائما بالنسبة لنا يكون شكل القمر متغير؟ Biliyorsunuz ay güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Önce bunu bir tespit edelim. Kendisi bir ışık kaynağı değil. Güneşten gelen ışığı bize yansıtıyor. Örneğin tam önüne geçtiğinde dünya, ay, güneş aynı hizada olduğunda biz buna yeni ay diyoruz. Bu anı görme imkanımız yok. القمر جسم معتم. القمر ليس مصدر للضوء. القمر يستمد ضوء أو إضاءته من الشمس ويحتاج ضوء للوصول للأرض تقريبا ثانية وأجزاء من الثانية. سبب تغير شكل القمر حين نراه في السماء من محاق إلى هلال، ثم يأتي بعد ذلك أحدب، ثم تربيع أول، ثم بعد ذلك إلى أن يصل إلى بدر، ثم يعود بعد ذلك إلى محاق. سبب الرئيس وهو دوران القمر حول الأرض وبعده وقربه عن الشمس، فكلما ابتعد عن الشمس كلما زاد ضوءه، وكلما قرب من الشمس كلما قل ضوءه بالنسبة للمشاهد على سطح الأرض. Önce dünyayı ortaya koyalım. Şu dünya olsun. Ayın yörüngesini de şöyle etrafında böyle dolandığını düşünelim. Buradan da güneş ışıkları gelsin. Burası sun. Burada ayı koyuyorum belirli yerlere. Bu da moon. Şimdi güneş ışığı buradan geldiğinde dünyadan baktığımızda siyah. Hiç görmüyoruz. Dark. New moon. New moon dediğimiz evre. Ne zaman ki biraz açılacak, onun sadece hilal kısmını göreceğiz. Şu şekilde. And one very interesting thing from the Earth-Moon system is that the time that it takes for the Moon to orbit, to rotate around its axis, is roughly 28 days, which is very closely, exactly similar to the time that it takes to orbit around the Earth. So the consequence of this is that there is always one hemisphere, and always the same hemisphere, the one which is looking towards the Earth, as we see the Moon from the surface of the Earth. And this is why we can never observe from the Earth the far side of the Moon. وهذا القمر له فوائد عديدة وكثيرة، وأهمها أننا نعرف عدد السنين والشهور بسبب هذا القمر. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة يونس: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. دكتور، ما هو تأثير القمر على الأرض أو بالأساس هل هناك تأثير؟ Birbirlerinin gravitasyonel çekim etkileriyle dönüyor. Nasıl ay dünyayı çekiyorsa dünya da ayı çekiyor. Çekimsel olarak baktığımızda bu gelgit olaylara neden olan ayın kütlesel çekimi. The Moon, of course, is the closest satellite, the only natural satellite of the Earth, and is located at a distance
of roughly 380,000 kilometers. This distance is close enough to have some effect, of course, because of the gravitational forces. القمر له فوائد كثيرة، أهمها أنه يوازن سرعة الأرض. القمر أيضا له تأثير على المسطحات المائية الموجودة على الكرة الأرضية. القمر جاذبيته سدس جاذبية الأرض، يؤثر علينا في المد والجزر، فيحدث أيضا للإنسان مثل عملية المد والجزر اللي موجودة على الكرة الأرضية، لكن بمفهوم الطب الحديث يلقب بارتفاع ضغط الدم وانخفاضه، لذلك ينصح بالصيام في الأيام البيض. الكثير من العبادات والأحكام الشرعية متعلقة بالشهور القمرية كالصيام والزكاة والحج، كما بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن رمضان فقال عليه الصلاة والسلام: صوموا لرؤيته أي الهلال، وأفطروا لرؤيته. والأهلة هي جمع هلال، وهي التي تجعلنا نعرف المواقيت نحن كبشر. فقال الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. فرؤية الهلال بالبصر والعين المجردة هي علامة على بداية الشهر القمري. دكتور، أنت أحد ما شاء الله تبارك الرحمن مراجع تركيا في رؤية الهلال فلكيا في رمضان. حدثني دكتور، هل هناك شروط لرؤية هذا الهلال؟ Şimdi hilalin tabii ilk görülmesi rüyeti hilal dediğimiz olay. Az önce bahsettiğim ay güneşin önünden geçiyor, görmüyoruz. Yavaş yavaş arası açılmaya başlıyor. Bu belirli bir mesafeye geldiğinde bir insan gözü, normal bir insan gözü görmeye başlıyor ayı, görebiliyor. Hilal halinde ayı görebiliyor. وضع الفلكيون 5 شروط لرؤية الهلال. الشرط الأول أن يحدث الاقتران قبل غروب شمس يوم الرؤية، والاقتران هو اقتران الشمس والقمر والأرض على سمت واحد. الشرط الثاني أن يغرب القمر بعد غروب الشمس. الشرط الثالث أن يكون عمر الهلال بعد الولادة 15 ساعة على أقل تقدير حتى يرى بالعين المجردة. Örneğin şöyle bir düz hat çiziyorum. Bu bizim ufuk düzlemimiz. Burada bir gözlemci olsun. Bir gözlemci olsun. İşte güneş hareket ediyor. Burası batı, west. Güneş ufkun altına indi. Şimdi buradaki gözlemci bunu görmüyor artık. Bu sun, güneş. Ay da beraber bundan nerede olacak? O şarta bakacağız. Diyelim ki de aydınlık yüzeyi. Ufuktan şöyle yapıyorum. Bir 5 derece yukarıda olması gerekiyor. Yani buradan bakan bir gözlemci ayı şöyle bir 5 derece ufkun üstünde görecek. Güneşle ayın arasında da şurada da yaklaşık bir 8 derece olacak. الشرط الرابع درجات الاستطالة، وهي البعد بين الشمس والقمر، لا بد أن يكون المسافة بينهما 9 درجات حتى لا يؤثر ضوء الشمس على رؤية الهلال. الشرط الخامس والأخير ارتفاع القمر عن الأفق، لا بد أن يكون 5 درجات على أقل تقدير حتى لا يؤثر عليه الشفق. Ama bunu şimdi tutup da Brezilya'da, Bolivya'da, okyanusta görüldüğü vakit Türkiye'de gün ağarmış oluyor. Yani sabah 5'e geliyor, imsak vakti bitmiş oluyor. Bu bakımdan yani benim kendi kişisel kanaatim de her ne kadar Diyanet böyle bir karar almışsa da bunun lokal olarak görülmesi gerekiyor. هذه مسألة اختلف فيها الفقهاء قديما وحديثا ولا زال الخلاف فيها إلى اليوم، ولكن لو رجعنا إلى الحساب الفلكي لرأيناه قد وصل اليوم إلى دقة متناهية، وقد تقدم الفقهاء خطوة إلى الأمام في اعتماد الحساب الفلكي في حالة النفي، وذلك لأنه يقيني وقطعي، وبقي أن يتقدموا خطوة أخرى حتى يتم اعتماد الحساب الفلكي لأنه وصل اليوم إلى دقة في منتهى الضبط والإتقان. إلى السنة 16 من الهجرة لم تكتب السنة الهجرية، أي في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. جاء إلى عمر رجلان يتقاضيان في دين، فقدموا له ورقة مكتوب فيها يحل الدين في شعبان، فسألهم عمر: أي شعبان؟ الماضي أم الآن أم القادم؟ فمن هذه الحالة قرر عمر بن الخطاب أن يكتب هذه السنة، فقال للصحابة: ما رأيكم؟ يريد أن يشاورهم، فقالوا له: نأخذ كما أخذ الفرس أو نأخذ كما أخذ الروم. فقال لهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: نريد أن نأخذ هذا التاريخ من التاريخ الإسلامي. فقالوا له: ما رأيك في
ولادة النبي عليه الصلاة والسلام، وقال بعضهم وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، وقال البعض بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم هجرة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. فاستحسن عمر بن الخطاب هجرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فمن هذا اليوم بدأت كتابة السنة الهجرية. التقويم الهجري هو هوية وحضارة هذه الأمة، به وثقت أحداثها، وبه قامت الحضارة وترجم للأعلام، وبه وثقت الفتوحات، وارتبطت به شعائر وعبادات هذه الأمة. السنة الهجرية تساوي 354 يوم تقريبا، أي هناك فارق 11 يوم عن السنة الميلادية تقريبا، وهذا يؤثر على الزكاة، فانتبهوا. الأصل في احتساب زكاة الأموال أن تحسب بحسب الحول الهجري، وذلك لقوله سبحانه وتعالى: ويسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. فالحول الهجري هو الحول المعتمد وهو الحول المعتبر في حساب زكاة الأموال. ففي السنة الهجرية تؤخذ نسبة ربع العشر من المال عند تمام الحول. أما احتساب زكاة المال بحسب الحول الميلادي فهذا تختص به الشركات التي ترتبط ميزانيتها بحسب الحول الميلادي، فتؤخذ نسبة تعادل عدد الأيام الزائدة في السنة الميلادية عن السنة الهجرية. ففي السنة الهجرية تكون الزكاة بحسب ربع العشر 2.5% من الأموال. أما في الحول الميلادي فتؤخذ الزكاة بنسبة 2.577. فهناك فرق ما بين السنة الهجرية والسنة الميلادية. كما تعلمون أن السنة الهجرية تنقص عن السنة الميلادية بما يقارب تقريبا 11 يوما. وأود التنبيه أن الزكاة بحسب الحول الميلادي هو خاص بالشركات، وهذه الشركات هي الشركات التي ارتبطت ميزانيتها بحسب التقويم الميلادي. فيرتبط بالتقويم الهجري 3 أركان من أركان الإسلام: الزكاة والصيام والحج، وكذلك بعض الأحكام الفقهية مثل الكفارات والعدد وآجال الديون وغير ذلك من الأحكام الفقهية التي ترتبط بالتقويم الهجري. فلا يمكن للمسلم أن يستغني عن التقويم الهجري البتة. أقول لكل أمة تاريخ وهوية، فأتمنى أن نعتز بتاريخنا وهويتنا نحن كمسلمين. ما أعظمك يا رب كل الأمر لك، ما أكرمك ولا أنت أرحم من ملك، يا من إذا ندعو أجاب، ما خاب من هو أملك، بالحب تعبدك القلوب، تهفو إليك لتسألك. نظرنا للقمر في ليلة البدر هو تذكير لنا بموعد غالي يوم القيامة بإذن الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وآله وسلم في يوم من الأيام كان جالس مع أصحابه فنظر إلى القمر فقال: إنكم سترون ربكم كالقمر ليلة البدر، لا تضامون في رؤيته، لا أحد يزاحمكم على رؤية الله سبحانه وتعالى. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. وتلا قوله تعالى: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. فلا تحرموا أنفسكم من هذا الموعد العظيم، واسألوا الله دائما أن لا يحرمنا لذة النظر إلى وجهه الكريم. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا، بعقل فيه ميزنا، وتلكم نعمة مزداد، رسول الله آواه، بذاك الغار أعلاه، وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهداه. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها، فسيروا
في مناكبها وسيروا نحو خالق